مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ عساكم يا رب تكونوا بخير. طبعا اليوم راح نبدل الفلتر الداخلي مال السيارة. طبعا انا بدلته، فتحته، بس راح اعلمكم شلون تفتح مال اودي A4، يعني موديل 2010 اودي، طبعا A4. طبعا مثل ما تشاهدون، طبعا شيء سهل ومو صعب، يعني تقدر تستغني عن الميكانيك او الكهربائي بتبديله، سهل جدا. طبعا راح اقلب الكاميرا. طبعا هاي القاعده، هاي مثل ما تشاهدوها، هاي تصير بهذا الاتجاه، تصير طبعا جوا بيها ثلاث هاي الكليبسات، واحد، اثنين، ثلاثة. مجرد تفتحها هاي البلاستيكة، شوف طبعا وقع، تسحبها على ايدك اليمين مثل ما شاهد، على ايدك اليمين، من ثم يطلع لك الفلتر. طبعا هذا فلتر جديد مثل ما تشاهدون، هذا الفلتر الجديد، هذا الفلتر القديم هذا هنا شوفكم اياه. انا كل سنه تقريبا هيك وقت ابدله. هذا الفلتر القديم مثل ما تشاهدون بيه وسخ طبعا باعه، وسهل جدا وما يحتاج له لا روحه للميكانيك ولا روحه للكهربائي، بيدك تقدر تبدله، سهل جدا. تحياتي وسلام لكم حبايب قلبي. Okay. Maria und Mahmoud und schlafen. Schlafen, schlafen. Okay. وهاي مثل ما شاهدوا متابعينا، وهاي هسه ثبتناه صح. نجيب هاي الكليبسات لك، هذا واحد، دقيقة، من هذا الكليبسات تشوفون هذا مكان الكليبسات، مش ارجع بمكانه، اي مشكلة ما في.